حياة ابوكوا اللي هتعملوها صح المرة دي عشان خاطر ماما مي. حرام والله. كتاكيت الاعلام الجديد جبتي كواويلة كتاكيت كده جديدة حلوة كده محتشمة كده في نفسها يا ستي. ماشي اهو اهو. ادي هطلع البتاع فوق ويلا، ولا كأن حاجة زعل ولا يزعلك ولا يقهرك ولا لا. مش كده مش كده. هو ايه الواحد مركز في روسيا واللي بيحصل واللي كده والحاجات دي. افتح الاقي كل وسائل الاعلام والاعلان والحاجات المرميه بدل. يعني هو انتوا يا كده يا كده، ما عندكوش ان بتوين. صدر البلد تطلع مع القاهره 24، مع اكيد المصري اليوم هيطلع، مع اكيد مش عارفه مين، ويجيب لك كتكوته حلوه صغننه كده محتشمه اسمها ياسمين حاجه. وانا كل اللي اعرفه عن الياسمينات اللي في البلد اسمها اللي هي متجوزه بهشيم، ما اعرفش حاجه يعني. ماشي تمام حلو. ها إيه الكلام بقى على ايه؟ الراجل من حقه يمسك تليفون الست والست مش من حقها. انتوا بتهزروا يا جدعان، انتوا جايين تنقذونا. يعني انا زهقت والله العظيم. طب اعمل ايه طيب؟ يعني في ايه؟ ما تجيبوا مدرسه كده، جيبوا كتكوته الام، نجيبوا الفرخه الام تكون فرخه كده متودكه وعارفه وست كده، ست ايه، خبره اه. وتخلي بالك من المواضيع. انا عايزه مواضيع، انا عايزه الناس تبقى مشغوله في مواضيع ايجابيه للبيوت. تمام. لكن اصل يدوس على السجاده وما يدوس على السجاده، اصل هو اللي شاريها بفلوسه. انت كده هتخليهم يكرهوا بعض بزياده يا ست الكل برضه. وانت حلوه والله، انت جميله، انت كتكوته حلوه، انت لسه جديده بس في مجدده مستبقه في لعبه الاعلام دي، وانا مش عايزاكي تتاكلي من اولها. انا مش بنتقد يعني الانتقاد السيء، انا بنتقد كانها بنتي وبحاول اقول لها والنبي خلي بالك الله يكرمك، امي بتسلم عليكي وبتقول لك مش كده مش هو دي التصريحات اللي تطلع. يعني كتكوته تغني والكتاكيت الصغيرين التانيين اللي هم ايه يعملوا كوبي بيست ويلزقوها على مانشيت كده وخلاص. ده انتوا رايحين في داهيه. يعني انتوا شغالين ازاي؟ يعني ايه التصريحات المستفزه دي؟ انا بقول لك القطب الشمالي بيحصل فيه تصريحات قد كده، وانت جايب لي تقول لي كتكوت طالعه لي بصباع الرشد تقول لي اسمه ايه ده؟ الراجل حقه يشوف تليفون مراته، بس الست مش من حقها. انت عايزه تقولي ايه دلوقتي؟ يعني هل بتقولي ان هو بيشك فيها مثلا؟ يعني هل دلوقتي في رساله مبطنه ان الرجاله عايزه تتجسس على تليفونات مراتاتها؟ يعني انا قاعده كده وجوزي يمسك التليفون، ها بتكلمي مين ورايحه فين وجايه منين؟ طب يعني بتكلمي مين دي مع الاساس ان هي مش المفروض تكون موجوده اصلا في حياه الرجل المصري والزوجه بتاعته. ليه؟ لانه احنا كده كده لما نكون بنتجوز او مرتبطين او بنحب واحد، مش مستحيل ان احنا هنستخدم تليفوناتنا بطريقه مش مقبوله. يعني مستحيل ان الست على ذمه راجل تكون بتعمل حاجه تانية غير ان على ذمته. يعني بوجوده او عدم وجوده، افرضي اصلا هو مش موجود في الصوره، افرضي هو بيسافر بالشهور وبيشتغل بره ولا بتنام 60,000 نيله، معروف ان مراته شريفه عفيفه صينه بقى، صينه اسمه. فانت يعني الايحاء انك لما يتقال ان الراجل من حقه يشوف تليفونها بس هي مش من حقه. حقوق مين؟ انتوا جايبين حقوق دي منين؟ انتوا في كتاب حقوق جديد نازل في البلد مثلا؟ انا مش فاهمه. انتوا بتحلوا القران وكده كله وتخترعوا مله جديده مثلا؟ يعني احنا عايزين نشجع الرجاله تاني ونرجع لهم ما تبقى من كرامتهم اللي اتبعترت. ما عنديش مانع، بس مش بالغشامه دي. ويدوس على السجاده ايه ده؟ خبر ينزل في اعلام؟ ده خبر اصلا؟ ده اسمه اعلام؟ يعني هل ده خبر ان الراجل يدخل يدوس على السجاده مشاريها بفلوسه؟ طب لما واخذه من الاكستنشن اللي في شعرها برضه بفلوسه، يدخل بقى يشد الاكستنشنز بفلوسه، والماسكيرا يشدها بفلوسه، والكحل اللي على عينيها يطف على عليها بفلوسه، ويقول لها تعالي انام معاكي دلوقتي عبده جنس بفلوسه، مش انا اللي جايب لك. ما ادم لو هنستخدم كلمه بفلوسه يا ست ياسمين عز باين. والله انت كيوت، انا فرحت لما لقيت وجوه جديده، وانا عايزه وجوه جديده في الاعلام، وانا عايزه شباب صغير في الاعلام، وعايزه يعني عايزه اعلام. انا عايزه مواضيع اللي ليها دعوه بالرجل والمراه، وعايزه الاسره والعيله والبيت والصح، والراجل يبقى راجل واحترامه وحبه وتقديره، وعايزه الاخلاق الحميده المحموده. بس احنا ما لناش دعوه لسه بالقران ليه طيب؟ في انهي مله مكتوب ان الراجل من حقه وانت مش من حقك؟ مش من حق انت عايز تقولي للمراه المصريه ان هي تبعد عن تليفون جوز؟ انت المراه في العالم اصلا. يعني انت جايه يعني مش ضد ده العالم كله في طيار. ده طبيعه المراه ياما ان هي هتبقى بتغير وقلقانه وعايزه تطمن ان هو بتاعها هي بس. ده الطبيعي يعني، الحب كده. ان احنا لما نغير على الراجل ده حب يابا، حب مش حاجه وحشه قوي يعني. هو يزيد عن حده لما يبداوا يركبوا حاجات في عربياتهم. وفي ستات قالوا لي يعني بيركبوا في تليفوناتهم في عربياتهم ويبعتوا ناس يتجسسوا على جوازاتهم. الناس دي مخبرين اصلا شغاله في هذا الموضوع، في شركه معينه، شركه سكيورتي كليرنس او سكيورتي للراجل. بتعمل ايه؟ بروح اجر واحد عشان يلف لي ورا جوزي طول اليوم عشان اعرف هو بيعمل ايه. ده الجوب ديسكريبشن ان انت قرني.
فايه التصريحات وايه السجاده اللي تدوس عليها؟ هو في مشكله سجاجيد في مصر؟ وليه في سجاجيد اصلا؟ ما تخليها ببلاطه وخلاص، عشان خاطر كتر غسيل ومسح وبتاع، كده كده يعني التراب بيجي، فكل يوم لازم نمسح. انا عامله حامله هم الموضوع ده، حامله هم ان بما ان المناخ يعني مناخ صحراوي، فطبيعي ان التراب هتلاقيه دخل فهنقعد نمسح، فيدخل بقى على شعرنا وعلى السجاده. وليه تجيب سجاده طيب؟ يعني مش شاريها بفلوسه؟ طب ما ممكن تأوحج وتقعد تقول لك لا في الأيمنة اللي جايباها بقى. عارفه ايه الجو ده؟ الجو الضيق ده، احنا عايزين حاجه اوسع من الضيقان دي. ده من حقه وده مش من حقه. ليه طالعه محسسيني بالاخوان ولا؟ ما حكم الرجل الذي ما يحلقش شعر باطه؟ حكمه النجاسه انه نجس معفن. حكمه كده ان هو بقى امريكاني يعني. مش فاهمه ايه اللي بتقولوه ده؟ ايه المواضيع اللي بتطرح في الاعلام ده؟ ليه اسمه اعلام اصلا؟ وانت هي انا شغال ام بي سي مصر، مين اللي بيمول الشغال القناه دي؟ ولا مين اللي بيوجه؟ ولا مين اللي بيقر تحرير؟ ولا قر تحرير ده جاي منين؟ المواضيع دي بتجيبوها منين؟ فين الاعداد بيقول ايه؟ طب رئيس التحرير مين؟ طب اي حد مين اللي بيفكر؟ ليه بتعملوا كده يا جماعه؟ حق انت عايزه الشعب النسوان المصريه كلها تطلع تاكلك؟ والله انت اموره كيوت ومش انا خايفه عليك يعني. ويعملوا بقى ترند من لا ترند، بعد ما نخلص الترند بتاع مش ملزمه ارضع نعمل بقى ايه؟ الترند مش من حقك تمسك تليفوني. ده انت كده بتحطي في جوه عقل الباطن البني ادم ان في حاجه غلط، حاجه شمال بتحصل. ما هو التليفون مش المفروض اصلا يكون مقفول، يعني مش المفروض يبقى فيه تجسس. ترك ما لا ميتين ام يعنيك. افرض هي بتكتب حاجه مع اختها، افرض وحصلت معايا، افرض اختها مش متجوزه وبتتكلم معاها عن مشاكلها الهرموناتيه، انا ببعت لاختي مسج مثلا وبقول لها يا مريم انا جاي لي البيريد بس المره دي بقى 3 ايام بدل 5 وما اعرفش، يعني حاجات شخصيه جدا. ولا انا معجب ولا اي حاجه، جوزها بقى يخش ويفتح ويعرف مواضيع الجنسيه ولا الشخصيه ولا هرموناتي ماشيه فين. يعني انتوا يعني كانت الصحابه ايام الصحابه، لا زوجة النبي عليه الصلاه والسلام لما كان بيجي لها الاسرى اللي من مثلا من ارض الفرس بيعيشوهم هوانم برضو. خلي بالك لما الاسيره تيجي من، لو كانت برنسس بتعيش عند النبي عليه الصلاه والسلام برنسيسه برضو، ما علينا. كانت تبقى في نساء حواليها. طبعا مفيش لا النبي ولا الصحابه ولا اي راجل من الرجاله دول ليهم دعوه بايه اللي بيحصل في حاجه النسوان، واخده بالك؟ ولا الحراملك يا ستي، يا ست الحراملك بتاعت مستر اردوغان لما طلع لنا حريم السلطان بيعمل الدعوه بالحريم، كان حد بيخش غير الاغا؟ انت عايزه تركبي الراجل حلق؟ يعني ايه غباء يعني يا جماعه؟ بطلوا التصريحات المستفزه اعلام ورقه بس. احنا مش بنطلع، احنا بنفضل زي ما احنا. انت حليتي الاسره بقى، مشكله الاسره في ايه؟ وليه ما نتكلمش حقك وحقي؟ وليه ما نتكلمش ان هو الراجل ليه حق ان هو لما يرجع البيت يلاقي ابتسامه؟ ليه ما نقولش حاجات زي دي؟ حق والله. انا ادركت ان الرجاله المصريه كل همها انت قلبه وشك ليه. والله العظيم 3 انا اكتشفت ان هم في منتهى الغلب. كل همك ان انا وشي ما يكونش مقلوب، ده ممكن يتشقلب عشان يعمل لك اللي انت عايزاه، عشان بس مش عايزين قلبة وش. والنبي خليكي ايجابيه، عشان احنا اوريدي بنشوف قرف بره كتير. ممكن بقى يبقى في تصريح حلو كده يقول لك الزوج من حقه يدخل البيت يلاقي مراته مبتسمه. الزوج من حقه يدخل البيت يلاقي مراته لما مؤاخذه لابسه له حسب هو بيحب. في رجاله بتحب اللبس وفي رجاله ما بتحبش، وفي هو حابب ايه يعمليه يعني. مش فاهمه. من حقه يدخل يشم ريحه بيت نظيف، البيت يبقى حلو، يحس ان في وجبه هي حست وعرفت واتصلت بمامته وفتحت الودع عشان تقول نفسه في ايه تعمله له، يخش يلاقي مفاجاه ترضى بخاطره بام خاطره. ما هو متنيل من حقه يدخل البيت يلاقي الحمام جاهز والروب جاهز. يا رب لا وانا لو اتجوزته عمري ما اوريكم كده. ده يتقتل فيها، ده يموت، ده يمشي في الشوارع يتخطف مني. مالكوش دعوه بجوزي، مالكوش دعوه بجوزي، اوعوا تفكروا فيه اصلا. من حقه يدخل البيت يسمع كلمه حلوه، موسيقى هو حاببها، لقمه هو عايز يطفحها، ان شاء الله لو ما طفحهاش، سرير كده هادي ونضيف، العيال ساكته عشان خاطر مش عايز وجع دماغ، مفيش مشاكل ومفيش حد عمال يشتكي له طول ما هو قاعد. تسيبي التليفون واصحابك واخواتك والنسوان البومه اللي حواليكي من هنا وهنا اللي كل شويه يسمعوا ايه اخبار بيتك عشان يحسدوكي ويقرفوكي، وتبقي قاعده ساكته مستنيه هو عايز ايه. بس حرفيا انت قاعده مستنيه لغايه ما ياخد الهدنه من المعارك اللي بتحصل بره، وهو نفسه في ايه وعايز ايه. تبقى قاعده جنبه زي المؤدبه كده، وهاتي حلو شكلك حلو عشانه. ده الشعراوي كان بينصح بيها يا كفره،
يقول لك الراجل ما يشم بين عينه وبين مناخيره، ما يشوفش غير كل ما هو جميل. الزوج يعني الزوج، مش احنا في الشوارع نعمل كده مع الرجاله قبل ما نشقطها، وبعدين لما نقعدها في البيت بقى، لما نتجوز واحد ونقعده في البيت ونحبسه، نبقى احنا بقى نبقى نقلب قرود؟ ما تبقي مزه ياما في البيت طول ما انت قاعده مزه لجوزك يعني. منظر يشوف لوحه حلوه. انا بحب اشوف المراه حلوه. انا كبنت لما الاقي واحده جميله لابسه فستان جميل، مهتميه بشكلها بطريقه جميله، مش اوفر كلاسي، حلوه مش عامله عمليات في مناخيرها ومصغره خلقه ربنا حاجه عاديه، بتبسط بفرح، بلاقيها يعني طفله حلوه حسب بقى الاخ ومزاجه. مش من حقها، انت حقك وانا مش من حقي، من حقك وحقي، احنا داخلين صراع. ده الدول دلوقتي لما تتكلم مع بعض بتتكلم مع بعض بلغه الانسانيه، واحنا بين الراجل ومراته بنتكلم بلغه حقك وحقي، يخرب كسر حقك منك ليها. وسجاده ايه اللي يدوس؟ امال هيدوس على ايه ياما؟ امال هيخش على دي ورجلين؟ انتوا بتهزروا؟ انتوا ليه بتحطوا الحاجات دي في النور؟ حتى لو دي المشكله بتحصل في البيت، انه انا لسه ماسحه ما تدوس على السجاده، ما تعرفنيش بقى، انا ما عنديش اي حاجه في حياتي خالص غير ان انا بس ايه كده. دي حتى لو دي مشكله بتحصل مع بعض الملاقيع المعاويج، ما تطلعوهاش على الهواء وتضخموها وتحسسونا ان هو رجله هتتقطع. يخرب بيت امك، ده انت المفروض كنت تجيبي اللكلوك وتبقى حاطاه جنب الباب تستنيه كده لغايه ما يجي يتبدل. والله ام بينج سيريس. ولا تجيبي له ميه من بحر ميت فيها ده السالت اللي في مصر ده. انا عماله ادوق السالت، الملح، يا ده ملح بجد، احنا عندنا ملح. ده انا في امريكا اخر مره لما كنت عايزه اشتري ملح بجد، لقيته محطوط عليه علم اسرائيل. هو ايه ده؟ هو الملح اللي طعمه بجد جاي من، يعني انا بدوق الطعم في ملح، حطي شويه ملح وحاجات كده بتاع واشطفي له. ام سيريس يعني، اجهزيها على اساس ان الرجل دي بتشيل مسؤوليه عظيمه، وفيها كونكشنز للنيورونز والنيرفس سيستم، حاجات علميه كده. اي نصيبه بقى، اي حاجه. يدخل على رقصه، ليه ما يدخلش البيت يلاقي رقصه؟ يبقى في حد بيراحة زي الكلب. عارفه الكلب، لما انا بحب ابقى زي الكلب بالظبط في الحاجات دي، لانه الكلب عنده ولاء ووفاء. انا بعشق الكلاب عشان كده. شوفي لما يبقى في لهفه كده داخله على بتاع ده. احنا جيل نسوان مع متاع، والله العظيم 3 احنا بقينا وحشين. جاتكم ومتجوزين، خساره فيكم الجواز، خساره فيكم الجواز. اللي نفسها تعمل الحاجات دي قاعده عماله كاكي، والتانيين عاملين يعملوا برامج على مش من حقه يمسك السجاده بفلوسي. انت كده بتحولي الراجل لمستبد برضه. قال لك مش انا اللي دافع؟ انت كده بقى احنا هتجيبي عبده بقى، ونرجع بقى لجو فك رقبه، وتبقى تحس ان هي عبده جنسيه، ما هو اللي دافع بقى. يبقى انا لازم اجيب فلوسي بنفسي، حريتي. طب انا هعمل ايه؟ هروح اشتغل ولا هعمل ايه؟ طب المدير بتاعي عينه مني، بس لازم اشتغل عشان انا اجيب سجاده تانية، واقول كمان ادي بفلوسي. دي بفلوسي. يخرب بيوتكم، جيل ضايع. يا نهار اسود ومنيل على الاعلام. ايه اللي بتعملوه ده؟ ايه اللي بتعملوه ده؟ انتوا بتعكوا، انتوا لسه بتعكوا، انتوا بتخلصوا عك وبتبدلوه بعك تاني. مفيش ميتين حد يفكر يشوف الكلام ده هيبقى ابعاده ايه؟ ولا انتوا عايزين تاخدوا ترند وخلاص، ولا تلهوا الناس وخلاص؟ وده غلط، ده خداع بقى، ده اسمه خداع. انا بضرب في الاعلام الغربي لانه بيعمل خداع. بدل ما تبقى في رشد، الامباكت بتاع الاعلام في حاجه اسمها رشد، تخلص ميتين الحلقه معاكي ولا الفيديو منك، تخلص الفيديو تقوم طالعه بر والديها ولا تبقى حلوه مع جوزها. ده كان في زمان بيتقال، وانا مش هصدق الكلام ده لانه عظيم، لكن انا بامن ان ربنا فوق والزوج تحت. بس لو امر المراه تسجد غير الله تسجد لجوزها، دي حديث مش طبيعي، مش حقيقيه، مستحيل تكون حقيقيه. doesn't make sense، لان ربنا سبحانه وتعالى ده انا حريه النصيه واسجد واقترب لله سبحانه وتعالى، واسجد واقترب لله، واسجد واقترب لله. لو حد فكر ان هو يعملها بدون الله هيتذل مذله ما فيش زيها. however يعني وصف الراجل لمراته في القرآن الكريم أعظم من أي وصف في الدنيا. يعني إحنا من نفس الروح ونفس الطينة، ومن نسائكم حرث لكم وأتي حرثكم كيفما شئتم، ومودة ورحمة وسكينة، والمرأة سكن، وأنت وزوجك مش عارفة سكن لبعض ومش عارفة إيه لبعض، وأنت يعني حاجة، يعني ده هو السكن والوطن كلها في الزوج. تقول لك سجادة وندوس عليها، يا جيل ما شافش ب3 جنيه. طب هاتوا على الأقل إعلاميين عندهم قصة حب، طب عايشهم يا ستي في قصة حب، يطلعوا الكلام الحلو اللي نفسهم يعملوه لرجالتهم. يعني الواحد نفسه يعمل لما يحس بحد حلو، نفسه يعمل له يموت نفسه عشان. والله العظيم انتوا ما عندكوش حب، ما عندكوش نسوان بتحب في البلد، ما عندكوش ستات عاشقة ومحبة.
لولا الملامه الواحد كان يقول لك انا حاسه بايه في حياتي الشخصيه، لكن ما يصحش عشان هتحسد، لان انا بتحسد، فانا مش هتحسد اكتر من كده. ما عنديش حد شيلوه من دماغكم، والمصحف ما عندي حد. بس do constructive media. you're just not right now. كل اللي بيحصل مازال هو مجرد ترندات نجري وراها، ومعلش كده يبقى احنا سياسة خرفان. يبقى احنا بقى ايه، خلصنا الخرفان القدام وبقينا في خرفان جداد. فتلموا عشان انا بيصح وانا في مصر دلوقتي، وهتزعلوا مني، واللي هيقابلي هيزعل مني، ولا هيبص لي وهيعمل لي، ولا بيهمني، ولا لساني ما بيفلترش. ما فيهاش صحه. لموا الكتاكيت دي واديهم ازاي يبقوا ست كده، يعني ام في المجتمع، محبه، معطيه، تدي وتحتوي وبتضم يبقى الحلقه تقفل نحضن ونحب بعض. دي اتكلموا على الحضان، اتكلموا على خديه في حضن، جري له قرآن، اتكلموا على الحاجات الحب، اتكلموا على الحب يخرب بيكم. مش تقعدوا تقسموا اللي متجوزين ده حقي وده مش حقي. انتوا بتعملوا فتنه من غير ما تدركوا. والله العظيم بتعملوا فتنه. ربنا يا رب يعني يلهمكم للاصح، لكن خلي بالك